السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كلشي مزيان هانيين. اليوم نهار جديد وفيديو جديد ووصفه جديده. كما كتشوفوا في الفيديو اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه اللي هي سهله مهله، ممكن ديريها في العشاء. كتوجد بواحد السرعه اللي هي هائله، في نصف ساعه تقريبا الا كنتي مزروبه. المهم هي الوصفه هي عباره على لي بات بلا صوص بلونش ولا صوص بيشاميل بواحد الطريقه اخرى تشوفوها في الفيديو. كنتمنى انكم تكملوا الفيديو حتى الاخر وديروا لايك وتخلي لي كومونتير، وها نتوما معايا. وكما كتشوفوا اول حاجه اللي غادي نوجدوا في الطبق ديالنا هي غنديروا كوكوط فيها الماء، غادي نشعلوا عليها العافيه وغادي نديروا فيها شويه الملح وشويه الزيت. ومن بعد ما يسخن لينا الماء في الكوكوط غادي نزيدوا عليه لي بات. في اثناء العمليه ديال الطهي ديال لي بات غادي نوجد لاصوص بلونش ديالي. من بعد ما سخن ليا الماء ديالي، المهم شويه سخن شويه، لحت فيه لي بات كما كتشوفوا. درت هادو كنخليهم حتى يطيبوا، ما يفوتوش واحد المده تقريبا ديال ثلث ساعه من بعد الغليان باش ما يتعجنوش لينا. وبقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال الطبق والطريقه ديال التزيين ديالو. وهانتوما من لاصوص بلونش فاحنا كنحتاجو تقريبا من سيترة الحليب الا كنقصو منه كاس تقريبا صغير، كاس تقريبا كنقصو منه. كنديرو تقريبا جوج معالق ونص ديال الدقيق، وكنحركو مزيان بحال هكا. كنحركو مزيان، كنزيدو الملحه. هاد لاصوص بلونش اختراع ديالي. كنزيدو الملحه بحال هاد الشكل، كنحركو مزيان. كنديرو تقريبا جوج معالق صغار حتى 3 المعالق صغار ديال دامون مسدود، وكنحركو. كنديرو جوج فرماجات بهذا الشكل، جوج فرماجات هكا. كنحركو كذلك. من بعد ما كيتخلطوا لنا العناصر كنديروهم فوق النار باش يطيبوا. كما كتشوفوا هانتوما درنا الخليط ديالنا فوق العافيه، وهو فوق العافيه كنديروا شويه البزار، شويه البزار مي براس المعلقه، شتي راس المعلقه. وكنحركو الخليط ديالي فوق العافيه. كنزيدو ليه معلقه زبده صغيره، وكنحركو. ما كنزقاوش نتحرك باش ما يحتلش لينا هذاك الدقيق، باش ما يتحرق ليناش من الداخل. وفي هذا الاثناء لي بات ديالنا هما كيتسلقوا، ما بقى ليهم والو نحيدهم فوق النار. بقاو معايا باش تشوفوا المرحله الاخرى من التحضير ديال لي بات ديالي. كما كتشوفوا كنحركوها، كتجي زوينه ولذيذه وبسيطه بمقادير بساط،
وكتوجد في دقائق معدوده، ما كتحتاجيش انك تبقاي كتسنايها دغيا تردي لي بات، تردي لاصوص ديالك صافي. ما تحتاجيش لها شي مكونات اللي هما صعاب. صافي كما شفتوا ها هو الخليط ديالي بدا كيعقد. وبقاو معايا باش تشوفوا مرحله اخرى من التحضير ديال لاصوص ديالي. لقيتها بانها عاقده شويه، ما فيها باس. كنزيدوا واحد شويه ديال الحليب، تقريبا 2 معالق صغار. انا بغيتها تكون شي شويه حتى القراصه، ما بغيتهاش تكون سميتو عاقده، بغيتها تكون شويه جاريه كما شفتوا. كنتسناو هذا الحليب اللي كبينا دابا يطيب، ونطفيو عليها باش نزيدو ليها شامبينيون. هيا لاصوص ديالي انا هكا بغيتها، كتجي لذيذه بحال دايرين فيها لا كريم فريش بهذا المعنى. غير جربوها وردوا عليا الخبر البنات. صافي كنزيدو على شامبينيون، ها نطفيو عليها العافيه، نزيدو عليها الشامبينيون صافي. وها لاصوص ديالنا واجده. غنتسناو لي بات ديالنا يطيبوا، من بعد غادي نقدموا الطبق ديالي. غادي نديرو عليه شويه الطون، غير اختياري، ما بغيتيش ديري الطون ما ديريش. حتى بالنسبه للشامبينيون الا ما عندكش ما ديريش، غير اختياري، ماشي زعما ضروري. المهم انا عطيتكم غير لاصوص بلونش. الا بغيتو لاصوص بلونش بواحد الطريقه مغايره وما عندكش لا كريم فريش، ممكن ديريها هاد الطريقه، راه كتجي رائعه. بدانو نسوسو الحليب وسميتو الفرماج، كتجي رائعه وهائله. وجربوها وردوا عليا الخبر. في هذا الاثناء ما تنساوش انكم ديروا لي ابوني، واللي مازال ما تشارك في القناه يشارك فيها، واللي شارك فيها مرحبا به بزاف مرحبا. وبنتي صدعتكم بهاد التقرقيب، سمحوا لي. وكنتمنى ان هذه الوصفه تعجبكم، وبقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال تقديم الطبق ديالي. وهانتوما طابت لينا لي بات ديالنا، غادي نطفيو عليها، غادي نصفيوها، ومن بعد غادي نرجع لكم لي بات ديالي من بعد ما تسلقوا. وهذه هي لاصوص ديالي. كنكبوها من فوقها، كنحاولوا نخلطوا على هذا الشكل باش تدخل فيها لاصوص. وكنخليوها واحد شويه حتى تشرب لاصوص وكتعقد شويه، ميم با واحد شحال نقول لكم، شي 3 دقائق 4 دقائق، ما تفوتوهاش، ما تبرد لكم باش تقدموها باقي سخونه. بغيتو تقدموها في طبق عادي ممكن انكم تقدموها، الا ممكن انكم ديروها في مول ديال الفران وديروا فوقها الفرماج وتدخلوها الفران. الاختيار كيبقى لكم. المهم هذه الطريقه اللي غنقدم لكم بها اليوم، كنتمنى انها تعجبكم بحال هذا الشكل. وبقاو معايا باش تشوفوا طبق التقديم كي غادي. رجعت لكم البنات من بعد ما كملت الطبق ديالي. كما كتشوفوا هذا تيكون على هذا الشكل. زوقته بشويه ديال الطون وفرماج وشويه قزبره ومعدنوس، كيجي واحد الطبق اللي هو لذيذ وشهي بزاف. ما شهيته لكم. كنتمنى ان الفيديو اليوم انه ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش باللايك وخليوا لي كومونتير وكنتمنى انكم تجربوا الوصفه وتردوا عليا اخبار. هنا غادي نقول لكم بسلامه، جاء الوقت باش ننهي الفيديو ديالي. والى فيديو قادم ان شاء الله. بسلام عليكم.